المهم جيت شي صورت لكم. شوفوا البحر 30. اليوم 24/10. ناس كتعوم. واحد الجو غزال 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 كيحمق. شوف والما فنين، بحر نقي كيشعل. واو، شوفوا الدنيا غزالة غزالة غزالة. في الصيف كاع ما يبان لكم هادشي هذا. في الصيف البحر ما كيبانش، كيبان غير بنادم. شوفوا غزالة الدنيا. ما سخيتش، والله ما سخيت. السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير على خير. نتوما كتشوفوا معايا هذا الفيديو هذا ودائما باقي في الفيديوهات المغرب الحبيب. مهم هذا الفيديو هذا من مدينة مرتيل. اش غادي نقول لكم، الدنيا غزاله دابا صراحة. في هذا الوقت هذا المغرب غزال كيحمق، مزيون بزاف بزاف بزاف، احسن من الصيف والله العظيم الا احسن من الصيف. واخا الصيف كيكون عنده الاجواء ديالو، كيكون البحر وكيكونوا معنا وليداتنا وكيكون داكشي، ولكن دابا اللي بغى يمشي يتمتع هذا الوقت اللي نصحو يهبط فيه للمغرب، لان الدنيا نقية وما كاينش ديك الدحاس اللي كنعرفو حنا. كتكون الدنيا عامرة بزاف، الطرقان عامرين، كلشي مبلوكي، كيكون كيطلعنا الدم وهذا والصهد الحرارة. صراحة دابا حاجة اخرى. واخا دابا المغرب حتى هو سخون، راه تبارك الله 25 grade راه الصهد، يعني ما كاينش البرد مرة. واخا طاحت الشتا ما كاينش البرد مرة نهائيا. كيكون شوية ديال البرد هيدا في الصباح بكري، ولكن من بعد صافي كتخرج القايله الحرارة، ما كاينش البرد. يعني الواحد يتمتع بالنهار ديالو. جو مزيون، الدنيا تبارك الله عامرة. يعني واخا البراني دائما ما كيتقطعش. كنعرفوا المغرب يعني واحد البلاد اللي هي سياحية دائما، البراني فيها غير. وكان دابا في هذا الوقت هذا كتكون الدنيا مرخوفه، يعني مشيتي تسخر غادي يعجبك الحال، مشيتي تاكل في شي موطع غادي تجبر بلاصتك، هاوتي البحر بحال اللي شفتو دابا شهر 10 الناس باقا كتعوم، البحر نقي، الدنيا خاوية، ما كاينش ديك التبرزيط الصيف، وتبارك الله الخيرات ديال البلاد. كيف كتشوفوا هنايا هذا السوق د مرتيل، كيعجبني انا هذا السوق بزاف، فيما كنمشي له كيعجبني وكيبقى عندي عزيز هذا السوق هذا د الخضرة ود الحوت، وبالاخص الحوت كيحمقني. كنمشي لتما كنمتع ويناتي تبارك الله على الخيرات ديال البلاد وما شاء الله. وصافي وشاركت معكم هيدايا تشوفوا حتى نتوما. بالنسبة للناس اللي ما هبطوش المغرب ولا اللي موحشين في تطوان ولا اللي موحشين في هاد الاجواء، كنحاول ما امكن نصور لكم هكذا شي حاجات اللي حتى نتوما عاود المهم تشوفوها، واخا ماشي اللي كيتشوف ماشي فحال اللي حاضر، ولكن المهم quand même يعني الانسان مهما كان كيتفكر ما كيشوف شي حاجة هكذا د بلادو ولا د مدينتو كيتفكر. تبارك الله الحوت موجود ما شاء الله ولا قوة الا بالله، الخير ديال البلاد تبارك الله. واخا المغرب الاثمنه طلعت فيه بزاف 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 صراحة. انا كسحاب لي غير في الصيف، ولكن لا، بقات الاثمنه طالعه على طول العام. هاد الكونتشا هادي غزاله رائعة، مهم هادي معروفة الناس ديال الذواقه اللي كياكلوها معروفة، عليها مزيونه ولذيذه بزاف وتبارك الله موجودة دابا هذا وقتها، وماشي غالية هادي، مع فوق غير شي 3000 فرنك الكيلو ولا شي حاجة. هيدا ديما غالية شي بزاف، ولكن بالنسبة كيلو لان نقولوا مثلا شرينا منها كيلو غادي ناكلو مثلا غير ربع، لان الوزن الاخر كيكون بقى في المحر، ما هي كيكون فيها ديك اللحم غير ضعيف زعما غير شوية في الداخل ديالها، ولكن لذيذة بزاف هذه، كتجي غزاله هذه فن لذيذة. كاين اللي كياكلها هكذا خضرة، كيعصر عليها غير الليمون وكياكلها. انا كنعجبني بالثومه والزويته وهذا، كتجي غزاله كتجي رائعة. ولكن اللي كيعملها صلصه البيشاميل كل واحد باش كيطيبها. والزيتون تبارك الله ما شاء الله، شوفوا تبارك الله خير هاد البلاد، الزيت الزيتون تبارك الله كلشي موجود. بحال اللي قلت لكم الاثمنه مرتفعة، ولكن سبحان الله ما عرفتش الانسان بحال كيستانس مع هاد الشيء هذا. والله شفتوا هاد الغلا وهاد الشيء، وهيداك الواحد راه ماشي كيقاوم، كتشوف الناس كتقاوم تبارك الله، كتسخر كتعيش هادي هادي هادي. المهم تبارك الله، الله يخلي الرزق وصافي لكل واحد. ايوا صافي هادشي اللي كاين، شاركت معكم هدايا شوية واش هيدا تشوفوا معايا حتى نتوما الناس اللي توحشت لهاد التصاور بحال هيدا. صراحة ملينا من الفيديوهات الالام وديك الشيء، صراحة الله ملينا منهم. قلبنا طاب، ولكن معنا ما نعدلو. الحمد لله تستمر الحياة، ضروري من الانسان كيعيش. حنا واخا كنشوفوا ولا قلبنا مع خواتنا داكشي اللي كيوقع وداكشي اللي وقع وكلشي عارف وكلشي كيشوف، قلبنا مألم، ولكن ما عندنا ما نعدلو، ما عندناش الجهد الا الدعاء كنديرو معاهم. المهم ما زدتش صورت لكم، المهم ما زدت صورت لكم والو صراحة. مشينا للحمام، غسلنا، دوزنا حتى حمامه غزاله غزاله غزاله. شوف فاش مسلوقة. مشينا للحمام بلدي، ما مشيناش للسبا، مشينا للحمام بلدي، غسلنا فركنا حكينا، عملنا حتى حمامه غزاله. دابا رجعنا للدار. شوفوا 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 شوفوا، هادي انا. شوفوا انا ملي كنت باقا شباب، ملي كنت باقا jovencita. شوف التصويره ديالي هنايا، والله العظيم شوف التغيير، تما كنت باقا صغيرة. المهم غادي نشد معكم ال vlog دابا هنايا ان شاء الله يا ربي، نصوركم داكشي اللي غادي نقدروا نعملو وصافي. المهم واحد التحميمه مع ديما نقول لكم غزاله غزاله غزاله. خوتي كيهضروا ليها.